إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. كما تعلم، لا يمكنك تناول الطعام لساعات، ولا يمكنك التوقف عن تلك الأصوات القادمة من معدتك. هيا، مثل هذا الجوع. لا يجب أن نأكل كل ما نجده بينما بطوننا ضعيفة جدا وعزل. خلاف ذلك، حتى لو شعرنا بالامتلاء، فقد يكون هناك حزن بعد ذلك، وعلى المدى الطويل، يمكن أن يتضرر جسمنا بالكامل، وخاصة معدتنا. لهذا السبب نقول لا تدع الجوع يحول عينيك ويقودك إلى قرارات خاطئة. بغض النظر عن مدى براءتهم، نريدك أن تعلم أنه يجب عليك الابتعاد عن هذه الأطعمة. طازج على الرغم من عصير برتقال أو برتقال. إن فكره شرب عصير البرتقال في وجبة الإفطار، والتي نراها في تلك الأفلام ونحسدها، ليست في الواقع أمرا يحسد عليه. على الرغم من أنه مشروب معقول مع عناصر الإفطار، إلا أنه ليس من الصحي شرب عصير البرتقال أو تناول البرتقال مباشرة على معدة فارغة. لأن البرتقال شديد الحموضة بسبب تركيبته. هذا يمكن أن يتسبب في إفراز المعدة لحمض أكثر من المعتاد عندما نرسله إلى معدة فارغة، وعلى المدى الطويل، يمكن أن يسبب أمراضًا مثل التهاب المعدة والارتجاع. لذا، كن على طبيعتك. للاستمرار في الاستفادة من فوائد البرتقال، حاول تناوله عندما تكون ممتلئًا، وليس عندما تكون جائعًا. لا يمكن الوثوق بكل فاكهة، الموز أو الحليب مع الموز والزبادي. تعتبر الفاكهة من أكثر المجموعات الغذائية ثقة لأنها تحتوي على الكثير من الفيتامينات. الموز هو أيضا أحد الأنواع التي يجب أن نستهلكها بانتظام لأنه مخزن كامل للبوتاسيوم. لكن الأمور تتغير قليلا عندما تكون جائعا. الموز هو أحد الفواكه التي تحتوي على مؤشر نسبة السكر في الدم أعلى، سرعة رفع نسبة السكر في الدم، من العديد من الفواكه الأخرى بسبب محتواها من السكر. هذا يعني أنه عندما نرسله إلى معدتنا الفارغة، فإننا سنرفع نسبة السكر في الدم بسرعة. بالطبع، ارتفاع نسبة السكر في الدم ليس وضعًا مرغوبًا جدًا، دعنا نخبرك. لا يزعج معجبيه، ولكن البرسيمون الناضجة. من المهم أن تستهلك بعناية الشكل الناضج لهذه الفاكهة، والذي يعرف باسم البرسيمون أو البرسيمون. لأن هناك حوالي 13 جراما من السكر في 100 جرام من ثمرة البرسيمون الناضجة تماما. نظرا لاحتوائه على مستوى عال من السكر، يوصى بعدم تناول الفاكهة عند الجوع. والسبب في ذلك بالطبع هو أنه يتسبب في ارتفاع سريع في نسبة السكر في الدم. نعلم أنك ترتكب هذا الخطأ كثيرا. زبادي الفاكهة. كما تعلم، لا تحتوي زبادي الفاكهة الجاهزة على القيمة الغذائية للزبادي المصنوع في المنزل أو الفواكه الطازجة. لهذا السبب، من الضروري عدم تناول الطعام عندما تكون جائعًا للغاية، على عكس ما يحدث غالبًا. لأن المواد الكيميائية أو السكر أو المحليات الموجودة فيه يمكن أن تزيد فجأة من نسبة السكر في الدم، وبالتالي تجعلك تشعر بالجوع مرة أخرى بسرعة وتسبب لك اضطرابات أكثر خطورة على المدى الطويل. خاصة أولئك الذين يعانون من معدة حساسة يجب أن ينتبهوا. الطماطم، مثل البرتقال، من الأطعمة ذات الحموضة العالية. لذلك، عندما تكون جائعًا، سيكون من الأفضل أن تجد رفقاء بدلاً من مجرد تناول الطماطم النيئة.
خلاف ذلك، ستشعر حتما بألم أو حرقة لأنها ستزيد من كمية الحمض في معدتك. كما يعلم أولئك الذين يعانون من مشاكل مثل الارتجاع والتهاب المعدة، فإن الطماطم البندورة من الأطعمة البريئة التي تشكل خطورة على معدة فارغة. ضع في اعتبارك المزيد من الضرر. حليب الصويا. على الرغم من أن حليب الصويا قد اكتسب شعبية متزايدة في السنوات الأخيرة، إلا أن الإفراط في تناوله ضار بالفعل. يمكن أن يصبح الاستهلاك المفرط لحليب الصويا، الذي يسبب اضطرابات مرتبطة بالغدة الدرقية، أكثر خطورة، خاصة عند الجوع. لأنه بعد عملية جوع طويلة، فإن أول طعام يدخل الجسم ينتشر تأثيره بشكل أسرع. لذلك، إذا كنت تتناول حليب الصويا، فعليك الحرص على عدم المبالغة فيه، وعدم تفضيله عندما تكون جائعًا، واستشارة طبيبك بشأن المشكلة. إذا كان يحتوي على نسبة عالية من السكر، ابتعد عن حبوب الإفطار الحلوة والملونة. إذا كنت تتجه إلى تناول حبوب الإفطار لاتباع نظام غذائي أخف، فاحرص على وجبات الإفطار بعد استراحة طويلة بعد العشاء، عندما يكون هذا الجوع في ذروته. لأنه على الرغم من أن الحبوب الكاملة أو الحبوب الكاملة يمكن أن يكون لها تأثيرات إيجابية على صحتك بفضل غناها بالألياف، فإن حبوب الإفطار التي تحتوي على الكثير من السكر وتضيف لونا مع المحليات الصناعية والملونات ضارة، خاصة في حالة الجوع، نظرا لأنه سيزيد من نسبة السكر في الدم بسرعة، فقد يتسبب ذلك في إصابتك بأمراض دائمة على المدى الطويل. حتى لو بدا الأمر أكثر براءة من السكر الأبيض، المحليات غالبا ما يفضل المحليات لأنها تبدو أكثر براءة من السكريات البيضاء المكررة. يمكن أن تسبب هذه المحليات الصناعية، التي تسمى سوكرالوز وأسيسولفام، ارتفاع ضغط الدم من خلال التأثير على معدل تدفق الدم، خاصة عند الجوع. لذلك سواء كنت جائعًا أو ممتلئًا، يجب الابتعاد عن السكر والمحليات قدر الإمكان، وإذا كنت ستستمر في استخدامها، فعليك بالتأكيد استشارة طبيبك. دعنا نقول فقط لا يوجد شيء أكثر من الصحة. كنا نعلم أنهم لم يكونوا أبرياء. القهوة أو الأطعمة والمشروبات الأخرى التي تحتوي على الكافيين. أولئك الذين يقولون إنهم لا يستطيعون الاستيقاظ دون شرب القهوة في الصباح، أولئك الذين يشربون أكواب الشاي والقهوة طوال اليوم دون أن يدركوا أنهم جائعون. خبر سيء، تلك القهوة التي تشربها عندما تكون جائعًا ربما تستيقظ يجعلك تشعر بالحيوية، ولكن من أجل القيام بذلك، فإنه في الواقع يضر جسمك. كيف؟ دعونا نشرح الآن. الأطعمة والمشروبات التي تحتوي على الكافيين تزيد من ضغط الدم ومعدل ضربات القلب بسبب هذه الكمية العالية من الكافيين. بينما تشعر بالنشاط، يصبح جسمك أكثر حساسية لأمراض القلب والأوعية الدموية. إذا قمت بإضافة الحليب والقشدة إليها، يتم تخزين السكر أيضًا. على المدى الطويل، يمكن أن يتحول هذا إلى أمراض خطيرة في القلب والأوعية الدموية والسكري. باختصار، انتبه، لا تفوت المقياس.